السلام عليكم اخواني اخواتي، السلام عليكم. مرحبا بكم في شيوات فاتحة الفرسيه. مرحبا بالناس اللي دخلوا عندنا جداد، والف مرحبا بكم. شكرا لكم على التعاليق ديالكم، الله يجازيكم بالخير. وشكرا شكرا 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 كل شيء، على اي حاجة، على البصيمه، على المشاركة اللي تتشاركوا معنا، الله يجازيكم بالخير. بارك الله فيكم. كل شيء، بنات وولاد وكل شيء، الله يجازيكم بالخير. العائلة الثانية ديالتي تنشكركم بزاف، بارك الله فيكم على كل شيء، الله يجازيكم بالخير. اليوم ان شاء الله كيف تتشوفوا غادي نصايبوا واحد بحال ساندويتشات، خبيزات، تسميوهم اللي بغيتو، شي حاجة رائعة تيجيو غزالين بزاف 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 بحال هكا. دابا ان شاء الله حنا على الابواب ان شاء الله المدرسة، اللي عنده الوليدات الصغار تيبقى يحير اشنو غيصايب ليهم، اشنو غيصايب لهم يديو معاهم في بحال هكا العشية هذا، ولا نوجدوا لهم العشية في كاسكروط في الدار. المهم هاد الخبيزات ولا هاد الساندويتشات تيجيو رائعين بزاف بزاف بزاف، تيجيو غزالين، شي حاجة طوب، شي حاجة زوينة بزاف، وتيجي تيحمقوا، تيجيو تيحمقوا. تنتمناكم ان شاء الله تجربوهم حيتاش تيجيو غزالين بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله غادي نجربوهم وغادي تحكموا عليهم ان شاء الله، اللي تيجيو فنين بزاف. وشكرا، تنشكركم بزاف بزاف، الله يجازيكم بالخير وبارك الله فيكم على كل شيء، الله يعطيكم الخير. كيف تشوفوا معايا راه تيجيو هشاشين، تيجيو رائعين، شي حاجة زوينة بزاف. ومرحبا بكم في شيوات فاتحة الفرسيه. وما نطولش عليكم، انا غادا ندوز معكم باش نصايبوا باش تشوفوا معنا ان شاء الله. واسمحوا لي طولت عليكم. بسم الله غنبداو على بركة الله. عندي كاس الماء البنات وكاس ديال الحليب كيف تتشوفوا، وعندي غنزيد عليه كاس الماء يكون دافي. عندي واحد جوج معالق ديال الخل، عندي بيضة ان شاء الله غادي نحتاج غير الابيض ديالها والصفر غنخليه باش غندير الدهن. تيجيو اقتصاديين، تيجيو غزالين. معلقه ديال الخميره، جوج ثلاثة المعالق ديال السنيده، ثلاثة المعالق ديال الزيت كيف تتشوفوا. صافي. وعندي ثلاثة الفرماجات غادي غنحتاجو واحد شوية الفرماج احمر، صافي، وشوية الملحة صافي، والخل كيف تتشوفوا. صافي البنات هادشي اللي غادي نحتاجو. والطحين على حسب الخليط، غادي نخلطو الطحين على حسب الخليط. انا جبت 5 درهم البنات تاع الفرماج، فرماج احمر وصافي، وثلاثة الفرماجات ولا حتى 4 الا كان عندكم. انا درت هاد المثلث تيجي تيعطي المذاق ديالو زوين بزاف. صافي بحال هكا البنات غادي نجمع الطحين ديالي على حساب الخليط اللي عندي. وتنتمناكم البنات تجربوهم حيتاش تيجيو شي حاجة طوب، شي حاجة زوينة بزاف، تيحماقوا على الوليدات الصغار والكبار وكل شيء، وتيجيو غزالين بزاف. صافي على الطريقة كيف تتشوفوا. صافي تنبقى نجمع العجينة ديالتي على هكا حتى يجمع. هذه درت كاس الحليب وكاس ديال الماء كيف تتشوفوا يكونوا دافي على حساب الجو. الا كان البرد تندفيهم، ما كانش الحال انا بصراحة ما دفيتهمش حيت الحال سخون. صافي البنات على الطريقة كيف تتشوفوا خليت العجينة ديالتي بحال هكا رطبه واحد شوية، تندهنها بهكا واحد شوية الزيت. صافي دابا انا غادا نقطعها على الطريقة كيف تتشوفوا. المهم انا درتهم صغارين البنات، نتوما بغيتو الحجم على الحجم اللي بغيتو، صغارين كبارين، المهم تيبقى لكم الاختيار. صافي غنحتاج واحد جوج معالق ديال الزبدة مذوبه على الطريقة كيف تتشوفوا. صافي بغيتو تسرحوا البنات بالمدلك سرحوهم بالمدلك، ولكن راني سرحتهم هكا راهم جاو رقاقين بزاف، سرحتهم رقاقين بزاف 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 كيف على الطريقة كيف تتشوفوا. وبغيتو تسرحوهم بالمدلك البنات احسن كاع، غيجيكم ساهل دغيا تيوجد. صافي سرحوهم هكا بالمدلك تيجيو ساهلين دغيا تيوجدوا لينا. صافي تنمشيو ناخذ واحد الشيته على الطريقة كيف تتشوفوا، وتندهنوهم بالزبده وتروليهم بحال هكا رقاقين. صافي تنشدوهم بحال هكا من الفوق باش ما تيتحلش لينا العجينة ديالنا. صافي ونخليهم بحال هكا، نسرحوهم نحطهم في اللاطه ديالنا على الطريقة كيف تتشوفوا. صافي غنزيد معكم واحد الوحدة اخرى على هاد الطريقة. صافي هكا، ومن بعد تنلويوهم رقاقين على الطريقة كيف تتشوفوا. صافي بحال هكا، وتنروليهم رقاقين بحال هكا. صافي وصافي نقبطهم بحال هكا من التحت مزيان باش ما تيتحلوش لينا. صافي دابا غادي نخليهم تيخمروا، وان شاء الله من بعد نرجع معكم ملي يخمروا. هانتوما كيف تتشوفوا البنات، انا دابا كملت العجينة ديالتي كلشي. تنجيب واحد الزيزوار ولا واحد، انا بصراحة ما لقيتش الزيزوار، خديت المقص، وعندي 3 الفرماجات ولا 4، المهم لكم الاختيار، كل واحد وقد داكشي اللي بغى يدير تاع الفرماج يديرو. صافي بحال هكا دلكت وركت عليهم هكا، معستهم بالفرشيط كيف تتشوفوا. صافي هنا اما نجيبو، انا بصراحة ما لقيتش زيزوار ديال باش نقطع، قطعت هكا بالمقص. صافي تا هو جا مزيان. صافي هكا البنات راه تيجيو مرقين، تيجيو غزالين ديك التوريقه ديال الزبدة اللي درنا. صافي على الطريقة هكا تنديروا واحد الحفيره هنا الوسط. صافي هي فين غنعمروها بالفرماج على الطريقة كيف تتشوفوا هكا بحال هكا. نزيد معكم واحد الوحدة. صافي بحال هكا كيف تتشوفوا. صافي نجمعوهم واحد شوية من الجناب. صافي تنديروا عليهم داك الفرماج اللي صايبنا، انت وركت عليه بالفرشيط. صافي تنديروا واحد المعلقة صغيرة بحال هكا كيف تتشوفوا. صافي راه هما البنات تيجيو تيحمقوا، تنتمناكم ان شاء الله تجربوهم حيت تيجيو غزالين بزاف بزاف. صافي على الطريقة كيف تتشوفوا. صافي دابا غندهنهم بالصفر ديال البيضة اللي خلينا في الاخر. صافي غادي نكملهم كلهم، دهنتهم بالصفر ديال البيضة، درت عليهم الزنجلاله البنات. تقدروا ديروا عليهم اللي بغيتو، تقدروا تخليهم بحال هكا، ديروا عليهم اللوز effilé الا بغيتو. صافي ومن بعد حكيت هذا شوية ديال الفرماج احمر، ومن بعد غادي نزيدو من الفوق البنات، تيعطي واحد المذاق واحد اللذة رائعة. صافي غنخليهم هكا تيخمروا البنات كيف تتشوفوا. ودابا زدت واحد النسمه ديال ال vanille من الفوق على الطريقة كيف تتشوفوا، ماشي ديال ال vanille، ديال الزهر، تيعطي واحد المذاق رائع بزاف. بغيتو ديروها ديروها، اختيارية لكم الاختيار، زعما بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ديروها ما تقدروا ما ديروهاش، ديروا صافي تكفيو تخليوها بحال هكا. المهم شاطات لي العجينة، شديتها درت ليها درت هكا فيها شوكولاط على الطريقة كيف تتشوفوا. الباكيت ديالي ها هو خمر، غندخلو للفران. صافي البنات هكا كيف تتشوفوا اللاطه ديالتي ديال خرجتها من الفران سخونة سخونة، تنديرو فوق منها العسل على الطريقة كيف تتشوفوا، تيجي رائعين بزاف. تنتمناكم ان شاء الله البنات تجربوهم حيت تيجيو خطيرين بزاف. صافي الباكيت ديالنا على الطريقة كيف تتشوفوا، المذاق ديالو رائع والمنظر ديالو رائع بزاف، وتنتمناكم ان شاء الله تجربوه. صافي على الطريقة كيف تتشوفوا تيكونوا باقيين سخانين، وتنديروا فوق منهم العسل، ومع العسل والفرماج تيعطي واحد المذاق رائع بزاف، وتيجيو هشاشين وتيجيو غزالين يحماقوا عليهم الوليدات. صافي بحال هكا نصايبوهم لهم للفطور ولا الكاسكروت في العشية، ولا هكا يديو معاهم الدراري للمدرسة. اللي عنده الوليدات الصغار تيبغي يصايب لهم بحال هكا باش يمشيو في العشية وهذا الصباح ما تيقدروش يفطروا ولا هذا. على الطريقة شوفوا البنات كيفاش تيجيو مرقين، تيجيو غزالين، وتيجيو رطبين، تتجي شي حاجة لذيذة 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 بزاف. تنتمناكم ان شاء الله تجربوهم البنات، وشكرا بزاف والله يجازيكم بالخير، وتنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وبسلام عليكم فيديو اخر ان شاء الله.